في مشكلة، الخلية عاملة عيون ملكات، الخلية عاملة لنا هنا عيون ملكات. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبائي مشاهدي قناة المراد، اليوم إحنا في المنحل في أوائل شهر مارس، اليوم الرابع من رمضان. كل عام وأنتم بخير، أعاده الله علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. بنكشف خلية بعد فترة انقطاع عن المنحل وبنشوف حال الخلية ايه. ده برواز، شايفين النحل ماطط البرواز اهو، بسم الله ما شاء الله. في ذكور من الناحية التانية، بسم الله ما شاء الله. طبعا برواز جديد، شمع جديد. هنركن البرواز ده قبل الأخير في بروازين، ونشوف الاتنين اللي في الآخر شكلهم ايه. هنا برضه اهو، بسم الله ما شاء الله، يعني نقدر نقول خلية شغالة. هنركن اللي مش شغال ده، والبرواز اللي ملوش لازمة ده هنركنه ونجيب لها برواز غيره ان شاء الله للخلية. بنمكن النحل اللي على البرواز اللي احنا مش عايزينه خلاص. هنشوف الباقي، باقي الخلية. بسم الله ما شاء الله، النحل من السدابة للسدابة، بس في مشكلة، الخلية عاملة عيون ملكات، الخلية عاملة لنا هنا عيون ملكات. يعني معنى ذلك الخلية دي عايزة تطرد، وهنا في غذاء ملك اهو، في العين الأخيرة اهي فيها غذاء ملكي. معنى ذلك الخلية دي هتطرد أو عايزة تطرد اهو. النحل بسم الله ما شاء الله. الخلية ديت عايزة تطرد، يبقى لازم نحطها تحت المجهر ويومين اتنين نحاول نشيل عيون الملكات اللي فيها ديت ونغير وضعها تماما، والا هتطرد. لازم نضعفها، لان دي دلوقتي ممكن نخسرها كلها. زي ما انتم شايفين يا جماعه، خليه مليانه ادي عيون ملكات جديده اهي، يعني ممكن نقدر نقسم بقى منها. وفي خلاص العين دي هتخرج اهو، الملكه بتاعتها. يعني هي فعلا في خطر، الخليه دي في خطر، وفي عيون ملكات مفتوحه تقريبا. يبقى لازم هناخد منها براويز يا جماعه ونعمل خليه تانيه اهو. دي ازاي؟ يعني عايزين ما نسمحش للخليه دي بالتطريد، ماشي. الخليه دي لو اتاخرنا عليها يوم او يومين هتطرد. وانتوا شايفين كل البراويز مليانه ازاي، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. كلها عيون ملكات اهو، كلها عيون ملكات، كلها عيون ملكات. مش عايزين نسمح ليها بالتطريد، فنقوم نقسمها. ممكن نقسمها لخليتين، ممكن نقسمها لخليتين. المهم لازم نضعفها شويه، ودي طبعا هتتحط في النص عشان النحل يشتغل عليه. لازم الخليه دي تتقسم لخليتين يا جماعه، وممكن لاكتر من خليتين اهو. شايفين عيون، ده عين الملكات اهي، بسم الله ما شاء الله. الخليه ديت لازم النهارده او بكره ان شاء الله نقسمها يا جماعه، علشان ما نديش فرصه للنحل ده يطرد، لان هيطرد كل النحل ده هيخرج بره. طرود وهيخرج، وكل ملكه هتخرج هتاخد شويه نحل وتمشي، هتاخد مجموعه من النحل وتمشي. خليه بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. يبقى احنا كده لازم اول حاجه هنعملها هنشيل براويز من الخليه دي وننقلها في خليه تانية عشان نضعفها، ونجيب لها براويز تكون فاضيه عشان نديها فرصه انها تشتغل. شايفين الخليه عامله ازاي؟ احنا في الموسم تماما كده اهو. شوف البرواز، ادي العيون اهي بتاعت الملكات اهي اهي، بسم الله ما شاء الله. طيب هنبدا الاول نبص على البرواز اللي احنا هنخرجه. لازم ما يكونش فيه الملكه، ونخرجه نحطه في اي صندوق مره تانية، وبعد كده هنرص الخليه بتاعتنا ونكمل مع بعض ان شاء الله. انا هخرج البرواز ده، فيبقى لازم ابص عليه هل الملكه موجوده فيه ولا لا. هنا برواز، شلنا منها برواز، هنشيل البرواز التاني اهو، ماشي. انا بقى هنا طالما هقسم اكتر من خليه، فانا ما يهمنيش بقى الملكه هتبقى في اي مكان خلاص، لان باقي انا هقسمها ل3 خلايا تقريبا يعني، ونكمل مع بعض وهنشوفها في الاخر. كده احنا خدنا 3 براويز
هاخد برواز كمان اهو. ماشي. طبعا برواز بسم الله ما شاء الله، في طبعا عيون ملكات زي ما انتم شايفين. خلاص، وهنرجع نكمل مع بعض الفيديو. كده هناخد كده معانا برضو 5 براويز اهو. هناخد برواز كمان. ماشي. وبعد كده نيجي نظبط الخلية بتاعتنا دي. كده بقى قسمنا الخلية دي ل3 خلايا علشان نمنع يا جماعة التطريد. طيب البعض يقول الله طب انت ضعفتها قوي. لا انا ما ضعفتهاش. ده هنجيبه جنب الغزاف الاول. انا ما يهمنيش بقى الملكة راحت في اي خلية، لان انا عندي عيون ملكات كتير اهو موجود اهو. الملكة بقى لو خرجت دلوقتي الخلية اصبحت ايه؟ اصبحت ضعيفة، يعني ما هيش قوية. طيب النحل اللي هنا دول يعتبر على 3 براويز. طب هل النحل ده كافي ان هو يدير الخلية دي؟ كافي. وانا هبدأ احط له براويز فاضية اهو زي ما انتم شايفين. ليه البراويز الفاضية دي؟ عشان النحل يشتغل عليها. والهدف ان كان التطريد ان البراويز مليانة بالنحل ومفيش ايه اماكن النحل يشتغل فيها اهو. هنضم دير اخر اهو. شايفين النحل، كثافة النحل يا جماعة بسم الله ما شاء الله. حطينا هنا برواز فاضي، هنحط برواز كمان فاضي اهو عشان النحل يشتغل فيه كده. ونضم البرواز الاخير. شوف البرواز الاخير عليه نحل، كثافة نحل قد ايه بسم الله ما شاء الله. يعني الخلية ممتازة، وكده يعتبر ما ضعفتش، يعتبر فيها 6 براويز على الاقل. وهضيف لها برواز في الاخر برضه اهو. ماشي، عشان يشتغل ويحط فيه الايه الحضنة. كده هنقفل الخلية بتاعتنا وننتظر، وهنشوف ان انا عملت خليتين كمان منها. يبقى كده تقسيم خلية ل3 خلايا منعا للتطريد. تقسيم خلية ل3 خلايا منعا للتطريد. وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموالح إن شاء الله بسم الله ما شاء الله. طبعا الموالح المفروض إنها بتتفرز بدري شوية. دي شجر برتقان أهو، وده الزهور اللي فيه بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. ريحتها جميلة جدا وبتخلي ريحة العسل ممتازة. الله أكبر بسم الله ما شاء الله. دي من ضمن الأشجار اللي النحل بيجي عليها بكثافة لريحتها الذكية المتميزة، وطبعا بتأثر في طعم العسل. دي من ضمن الخلايا يا جماعة اللي احنا عملناها دلوقتي من الخلية الأم اهو. حطينا بروازين هنا اهو، حطينا بروازين اهو زي ما انتم شايفين. دي هنزود لها بروازين كمان فاضيين جنبها وعشان ايه تشتغل. والخليه اللي بعد كده انا عملت كده 3 خلايا، قسمت الخليه ل3 خلايا. انا عملت منها خليتين بره، وهي اللي الخليه الايه الام. دي برضو اهي حطينا لها، خدنا بروازين حلوين او 3 وحطينا لها بروازين فاضيين جنبهم، ودي هتشتغل ويعتبر طرد. والايام اللي جايه هنشوف الخليه ديت وهي ايه بتقوى ان شاء الله. كده بنقول لاحبابنا واعزائنا كل عام وانتم طيبين بمناسبه شهر رمضان. نقول لاحبابنا واعزائنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.